Okay, you bring this on yourself and you know it, okay? The problem is, you... السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. كنت ما فيا شيخ؟ Oui نسمع. الحمد لله. كي راكم دايرين؟ لاباس الحمد لله. كي راك؟ الله الحمد لله. الحمد لله. قول لي. نعم. كنت ريكريتيو في la police ولا والو؟ ريكريتيو oui. شنو الاجراءات اللي نديرها باه نتريكريتا؟ كذا سقسيت صاحبي قلت له الا راكم تريكريتيو. أربعة. اقعد. شو اسمك انت؟ ها؟ ما سمعتكش يا حضر. قلت لك وش اسمك؟ سموني الداي الحسين. الداي الحسين. الله يبارك. يسلمك. خدمت من قبل في هذه القطاع تاع الشرطة ولا جامي خدمت؟ خدمت déjà. مليح، واش خدمت؟ حتى الشيف تاع الشرطة، أنا هو ال capitaine. الله يبارك. الله يسلمك. ما تعرف التكنيك تاعها تعرفه؟ ça va نسلكها، يعني كعارف من مدينة لمدينة تختلف الأمور، mais راك تشوف. عادي. أعطني أكبر. قلت لي الداي حسين. الداي حسين. الله يبارك. عمرك؟ 37. العمر قد قد؟ العمر قد قد؟ 3/11/86. ايوا. بطاقة التعريف تاعك هاز هدفتك؟ هازها oui. بالتالي برك. حسين. Bon. شوف لي، شوف /job، شوف لي شوف. Normalement c'est bon. Law enforcement guard AOP duty first. AOP normalement. AOP. ايوه هذا. البس لي، شوف اللبسة الأولى برك. لا أغاني غلط. كعطيني double وقيله. كنا bon، ركز لي برك وصحفظ لي على ال ammo تاع ال pistolet، parce que مش كيما المدن الأخرى تاع تقدر ترشارجي قداه ال ammo أو بال ammo الوحدة ترشارجي. تسمى فهمت. ammo وحده تشارجي بزاف ياك؟ فهمتني؟ اه. ammo واحدة تشارجي لك 12 وبعد تعاود واحدة أخرى 12. اه d'accord، c'est bon، نعرف هذا ال système هذا. شغل chaque fois تيري 12 لازم تعاود تشارجي وحده. هاي هنا. لقيتها، c'est bon؟ C'est bon، c'est bon. خبي الحوايج الزايدة مثلا، ما باليش أنا. كاين طلق نار. Oui، إذا كنت نجي جبنا طوموبيل برك. باك. أروح أروح. حضرات حضرات. اجبدوا سلاحاتكم او قدامنا. احبس احبس كيما راك، احبس. سلاح في راسك، سلاح في راسك، سلاح في راسك. me, sugar. That's my fault. الشيف صرا طلق اطلاق النار وانت تبليسيت. OK. غادينا سبيطار برك الشيف. هات هات. فتشت المكان من هنا. استنى شو نفتشو السيارات برك. هذا مواطن. هذا نقدر نقول له يداويني شويه، راني مبليسي. معليش معليش، رانا رانا وجري عضلات الزمن. كنت نتعامل معاه وذكرت على الزمن البقالة هذا. OK. رابط الزورة. وش بيك؟ اوه سحور سحور سحور، اصبر اصبر اصبر. اجبد نقيس كي. سحرت برك. حصل. وش بيك سكوب؟ روح تغير. اصبر اصبر. قاري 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 قاري. هاني مقاري وش تحاول؟ اصبر شو نحاول. طيب تسوق في البقالة. يا دي واش جاي نسرق بقالة جاي نلبسو حوايج يا صاحبي. روح. يا اوكي مر الاعصار سرق بقالة. مور الاعصار حنسرقوا بقالة. لا فيا. نسقسيك حضارات في المدينة هذه كاع كيما هكا الغاشي. راك تشوف. هز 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 يديك، جاي هز نسرق يديك، بقالة. هز يديك، جاي نسرق بقالة. هز يديك، هز ماشي يديك، نهز يدي، نقول لك نسرق هز يديك، راني نقول لك هز يديك، هز يديك، هز يديك، ما هز يديك، هز يديك، راني نقول لك واحد. استنى دقيقة دقيقة دقيقة. أنا قلت لك شوفي يسرق واحد بقالة. سرقها، واحد شوفي واحد سرقها، جاي حنسرقها يتصل. حنسرقها. هي روح عاود بعد تسرقها، شوفيها تسنى. الشرطي يا صاي صاي اني رايح. لا ذي جاي سانا. هاك شوفيها صافي نسقسيك، راني نشوف السلاح في يديك. والله. راك معايا، راك معايا. راني مع صاحبك هاوينا، وانت ثاني اللي راك تهضر الهضره ماكش تحترم la police. انا مانيش نحترم راني معاكم في زوج واه. انا هضره ما هضرت. معليش تقدر تروح، روح. يا صاحبي. ولا لا، رافد السلاح ابيض في يدي normal. normal ياه. روح عندك روح. problème روح. معايا. بعد الاعصار نتفاهم معاك انت. يا صح. خويا بعد الاعصار والله نسرقوا بقالة. جميل، روح. هاودي روح، هاودي روح، خليني نخدم. ناكلها لك من اللور انايا. وي جميل. روح. حاجه ناكلها. يا ودي شوف درك، شوف درك، شوف. هذه لقلها، خليها راح. هذه لقلها سلطات عليا على بالي. ايوه.